السلام عليكم. بمناسبة حلول عيد الأضحى أتقدم بأحر التهاني لجميع الأمة الإسلامية. إن شاء الله يا رب ينعاد علينا بالصحة والهنا والبركة. اليوم راح نوجد واحد الطبق بوزلوف، شحال من الناس اللي ما يحبوهش، بصح بهذه الطريقة والله غير يجربوه يولوا ياكلوه، يوليوا عفوا مدمنين عليه. بعد الصلاة والسلام طبعا ما ننساوش الصلاة على الحبيب المصطفى خير الأنام. يلا نبدأ ونقول لكم المكونات تاعو. غير ساعة ونص راح يوجد، ماشي في الكوكوطه غير في الطنجره صغيرة. تبعوا معايا الخطوات اكل من الاول حتى الاخر تشوفوا. بسم الله. عندي زيت نباتي، وتاني هنا les épices، هنا مخلط كل انواع les épices هنا كاينه، غير الكركم درت شوية، طماطم صبره، مكعب جومبو، هنا فلفل كحل ضفتو برك، من بعد في الاخر نديرو فلفل كحل مع كزبر مرحي والثوم. الثوم درت كمية كبيرة، واحد قيس هكاك 5 فصوص تاع الثوم كبار. ثاني زروديه قطعتها، وشوية تاع الحمص طيبته، وثاني ربيت هنا سكرفشتها، ما ربيتهاش مليح يعني ما راحش تبان باش تعطينا برك البنه. وثاني نص حبه طماطم. هادو هما المكونات. طبعا الملح ما ننساوش الملح باش تبن لنا بوزلوف تاعنا. يلا نبدا على بركة الله، تشوفوا كيفاش نديرو. بسم الله. عندي هنا بوزلوف بعد ما شوطته نحيت له كاع الشعر تاعو، غسلته، شوفوه كيفاش جا. نتوما الى كبير تاني ما يطيب لكمش بزاف، يعني يحكم شوية تاع الطياب، ديروا واسمو وحده تاع بيكربونات ولا خميره كيميائية عفوا، باش يطيب لكم بالخف. انا ما راحش نديرو في la cocotte ولا. بسم الله. نسبق في الزيت، هنا زيت نباتي، ونضيف هذوك الحبات تاع الجزر هكذا، ندير كلشي دفعه واحدة. وبصله تاني، بصله كبيرة سكرفجتها هكذا، حبه طماطم راح نص برك نقطع باش تبننا برك البنه. مانيش راح نستعمل هذا الحمص ولا هذا البصله ولا في الاخر، برك يعطينا البنه للوسمو البوزلوف. يجي واحد بوزلوف هايل عندكم تاكلوا موراها صبعتيكم. هنا قلت لكم les épices، فلفل كحل ومع كزبر مرحي. الثوم ندير دوك شوية وفي الاخر ندير شوية تاني. هنا فلفل مخلط فيه البابريكا والحار وشوية تاع الكمون. هنا تاني الكركم، نزيد طماطم، راح نخلط، نزيد الملح بلا ما ننسى الملح هكذا. الملح كثرت شوية، في الاخر نذوقه نشوف الى مخصوص راح نزيد له هكذا. تاني الحار، اللي يحب الحار يدير الحار مليح هكذا. نزيد دوك نبدا نطليه كاع هكا بهذه الطريقة، ندخل كاع في بوزلوف. شوفوا معايا، شوفوا كيفاش ندير حتى المصران. دوك نديرهم لهنا بعد ما غسلتهم انا حليتهم. شوفوا رفدت الموس هكا بسكين، شوفوا كيفاش كنت ندير لهم هاك، كنت نتبعهم. دوك راهم مغسولين كاع، نقيتهم مليح هكذا. كنت نتبع انا هذا خليته برك باش نوري لكم كيفاش الطريقة. كنت نتبع هاك المصران، ما نرمي والو، كلشي نديرو لك باش دوك راهم غاليين. ان شاء الله يا رب اكل كاع عيدو بخير بالصحة والهنا ان شاء الله. هاك شفتوا، شوفوا انا درتهم كاع المصران. دوك راح نلفهم كاع في الكرعين تاع هذا الكبش. شوف كيفاش ندير للمصران. هكذا نديروهم بهذه الطريقة، ياكلوهم دراري، يحبوهم. ذوقوهم، جربوهم اللي ما جربتهمش بهذه الطريقة، كيما ناس بكري بارك، كيما اجدادنا، كيما امهاتنا ربي يرحمهم. هكذا ياكلوهم. كاينين بعض اللي ينحهم، حنا نمدوهم للدراري، الكرعين مع المصران نمدوهم للدراري، يحبوهم ياكلوا. هكذا ونديرهم هنا، من بعد نديرهم في كسكاس، من بعد نديرهم يطيبوا. والماء دوكا راهو بدا يغلي، الطنجره تاعي كبيرة، شوفوا هكذا بهذه الطريقة. هكذا راح نديرهم ان شاء الله يا رب تنال اعجابكم. نقول لكم دخلوا للقناة تاعي وديروا لي الاشتراك فضلا وليس امرا، ودعموني تاني بالجام وبالتعليقات نتاعكم. هكذا ان شاء الله ننجحوا للقدام ان شاء الله الى حب ربي. شوفوا شفتوا هكذا راح نديرهم يطيبوا. هكذا نكون كملتهم كاع. هكذا انا كبشي صغير صافي، ما نديرش الخميره ولا بيكربونات، راح نديرو direct وجدت برك. هكذا شوفوا بهذه الطريقة. نزيد هذا تاني هكذا، نروح نديرهم يطيبوا هكذا. هكذا راح نفتت حبه هذيك المكعب تاع جومبو هكذا ونخليه يطيب. بسم الله. شوفوا كيفاش جا بعد ما طاب. انا زدت له غير شوية تاع الملح، ذقته كي شفتو نقص الملح زدت له شوية تاع الملح، خليته طاب حتى خلاص نشفوا الماء هذوك. شوفوه كي تشوفوه بدا يتنح من العظام، عرفوا باللي خلاص البوزلوف نتاعكم راهو طايب. شوفوا كيفاش جا هايل، راهو سخون، مازالو سخون. حتى هذو المصران هذو لعبه تاع الدراري خير من القليان. القليان كي تقليو المصران كي كنا نديروهم هكاك تمتم يدوخو حاشاكم يتقياو ومن بعد ما ياكلوش اللحم. هكذا وليت بهذه الطريقة تاع الاجداد تاعنا ياكلوهم، وغير الكبير تاعي اللي ما ياكلش بوزلوف. بصح كي نكثر الثوم وندير الريحة في الدار ما يشمش ريحه بوزلوف وياكلوا كي يذوقوا. والله صدقوني كي ديروا بهذه الطريقة، ديروا له بزاف الخضرة والحمص وبالطريقه اللي درتو انا رايحين يعجب لكم الذوق نتاعو هايل. اللي ما ياكلش بوزلوف يولي ياكلو. شوفوه كيفاش جا، شوفوا تنح déjà من العظام تاعو. شوفوه شوفوا شوفوه شتو هايل هكذا. غير العيون ما نمدوهمش للبنات ولا ذكور او اناث اللي ماشي متزوجين، حنا ما نمدولهمش، نمدولهم النيف باش يكونوا رجال تاع الحرمة، والبنات الثاني يكونوا عندهم النيف والحرمة. هكذا نقولوا معليش. الكرعين تاني ملاح، الوذنين، غير العيون ما نمدوهمش. يقولوا واحد مسكين يدير حاجة يشوفوه كاع الناس ديما يعسوه، صافي هذه خرافه يعني تاع المعتقدات تاع الناس بكري. يقولوا ما لازمش يمدوهم اللي ماشي متزوجين، يمدوهم للمتزوجين برك. اللي ماشي متزوج ما ياكلش، الدراري صغار ولا مازالهم عزاب ما ياكلوش العين تاع العيد، تاع العيد برك. شتو حاجة يديرها الناس على بالهم به. شوفوا كيفاش هايل. يلا نقولكم لهنا ان شاء الله يعجبكم الفيديو اللي درته اليوم. نبقيكم على خير الى فيديوهات واحد اخرين ان شاء الله. اللي مازال ما شاركتش نقول لكم دخلوا للقناة وديروا لي الاشتراك وديروا لي j'aime تاني عفوا. الى فيديوهات واحد اخرين ان شاء الله، وسلام.